بس اكيد ما بدنا نطلع من الاشقر. بدك تضلي بالاشقر. اكيد، شو فينا نشقر؟ نشقر. اكيد. Wow wow، كثير حلو. بس هيك؟ يعني عن جد wow، ومش قادرة، مش ما في كلمات اصلا. ايه، مش عم صدق. إيه، قولي لي. ال volume على الاشقر. إيه. حتى اللون الاشقر، وصلنا لهال degré من الاشقر والشعر بعده هيدا الطول وهيدا ال volume. عن جد مش عم صدق انه كان شعري بيقدر يوصل لهاللون، honestly. بدك اكيد. يعني كنت خايفة، جاية وخايفة. ايه. بس هيك نتيجة، شابو، عن جد نضرب لك تحية. تسلمي. يعني معهم حق صراحة. ميرسي يا مزوقة. Not only on social media، مثل ما بنشوف كثير on social media كله بيقول لك إضاءة وبيقول لك لاعبين بالفيديو وهيك، بس عن جد عن جد wow. لا، مش قصة إضاءة، اللون perfect، ال quality بتجنن، طول الشعر، ال volume، روعة روعة. سكت. ميرسي. اهلا وسهلا. كثير. يا هلا. Thank you. Il is mine.